لو في حد انت بتحبه قلب عليك الترابيزه وطلعك انت اللي غلطان في الاخر مع ان انت اللي ليك حق، تتصرف معاه ازاي؟ ابسط حاجه ممكن تقدمها لي هي انك تعملي لايك وتدعمني عشان انت جمهوري الوحيد، ويلا بينا نبدا. سنة 1964 في عالم نفسي مشهور اسمه إيريك بيرن عمل كتاب تحت عنوان جيمز بيبول بلاي أو الألعاب التي يلعبها الناس، وفي الكتاب ده اتكلم عن بعض الحيل والألعاب النفسية اللي الناس بتستخدمها ضد بعض بقصد وبدون قصد. ومن ضمن الحيل اللي اتكلم عليها في الكتاب وهي حيلة اسمها حيلة الإسقاط، وحيلة الإسقاط دي هي إن الشخص بيسقط عيوبه على الناس اللي قدامه. يعني الشخص اللي عنده عيب بيبدأ يحسس اللي قدامه إن هو عنده نفس العيب ده. الكذاب بيشوف الناس كلها كذابين، والمنافق بيشوف الناس كلها منافقين، والخاين بيشوف الناس كلها خاينين، والغدار بيشوف الناس كلها ايه؟ غدارين شطورين. ولما نيجي نتعمق في الموضوع اكتر هنكتشف ان الشخص اللي قدامك اللي بيقلب عليك الترابيزه هو عنده نقص في شيء ما، فبيحاول يداري النقص ده بافتراض ان هو الصح او ان هو اللي بيحكم. خلينا نفسر الموضوع بشكل احسن. لو شخص اللي قدامك مثلا متكبر او عنيد او كذاب او منافق او وات ايفر العيب اللي قدامك، وانت بتيجي بتغلطه، انت غلطان في كذا، يروح قلب عليك الترابيزه ويقول لك ده انت اللي شبهي، ده انت اللي انا. فده معناها ان هو عارف، واكتر واحد عارف ان هو عنده العيب ده، تمام؟ بس هو قدامه خيارين ما لهمش ثالث، خيار صعب وخيار سهل. الخيار الصعب بالنسبه له ان هو يغير من نفسه ويحاول يتخطى العيب ده علشان الناس اللي حواليه يكونوا مبسوطين بيه وعلشان يرضيهم، تمام؟ وعلشان على الاقل يكون كويس قدامهم. ده الخيار الصعب. لكن الخيار الاسهل بالنسبه له اللي هو بدل ما انا ابذل مجهود واصلح نفسي واتعب نفسي واتعب روحي، لا ده انا حاسس اللي قدامي ان هو كمان زيي علشان ما حدش فينا يبقى احسن من التاني قدام بعض. اللي هو انا كذاب، اوكي انت كمان كذاب. فهيبدا بقى يفكرك بمواقف حصلت من شهور واسابيع وسنين ليها علاقه بالكلام اللي هو بيقوله لك، مع انه ممكن الموضوع بمنطق هو ملوش علاقه. انت ليه بتفكرني بغلطات كانت مني مالهاش علاقه باللي انت بتقوله، بس هو شايف ان لها علاقه علشان يقنعك اكتر ان انت كمان فيك نفس العيب اللي فيا، فمفيش حد فينا احسن من التاني. وعلى هذا الاساس هتقابل يا صديقي في حياتك ناس كتيره جدا بتقول لك ان انت عندك عيوب وهي اصلا مش فيك ولا حاجه، بس بتقلب عليك الترابيزه بدافع اللي هو انت الغلطان، احنا الاثنين زي بعض ولا بسمعش صوتك. واستنادا الى تلك المعلومات التي قد تكون مهمه بعض الشيء، خليني اقول لك ان في 3 خطوات مهمه لازم تعملهم لما تيجي تتعامل مع شخص بيقلب عليك الترابيزه فجاه. اول حاجه انك تاخده على قد عقله، بمعنى انك ما تتاثرش بالكلام اللي هو بيقوله لك. صدقني هيكون من الغباء منك انك تتاثر بالكلام اللي هو بيقوله لك اللي انت عارف ان هو مش منطقي ومش حقيقي، وان هو بيقوله لك بدافع وجود بعض العقد من النقص النفسي جواه. يعني والله انت جاي دلوقتي تغلطه ولقيته بيغلطك، اوكي تمام مفيش مشكله، ده الكلام ده بقى من جواك، من جواك انت، اللي هو رايك وكلامك مش هسمح ان هو يخش عندي في الشعور. انا اخره اخليه بس يجي في الافكار عندي، لكن يخش في الشعور مش هسمح ان ده يحصل. والله لو لقيت كلامه ان في بعض من الحقيقه لازم تتقبلها وتعترف بغلطك علشان تبان ان انت احسن منه. لقيت كلامه ما فيهوش شيء من الحقيقه وان هو بيهلفط وخلاص، اوكي انا هسمع من هنا هطلع من هنا، وهنا مش هيتاثر. تاني حاجه تمسك برايك وبشده. مش معنى ان انا خدتك على قد عقلك وما تاثرتش بكلامك ان انا موافقك على كلامك، لا، في فرق بين الاثنين بشكل كبير جدا. يعني والله يكون رد فعلك اوكي انت شايفني بالصوره دي، تمام ده حقك، اعمل اللي انت عايز تعمله، بس الايام هتثبت لك ان مش انا اللي انت شايفني بالصوره دي. ما تبررش، ما تدافعش عن نفسك، لانك لما تيجي تدافع عن نفسك وتبرر وتقول لا استنى ما تحكمش عليا كده، ده شيء بيمزجه وبيمتعه، بيحس ان هو صح، ان اللي قدامه فعلا غلطان، فبيبرر فبيحاول يثبت له ان هو مش غلطان عشان هو غلطان اساسا. ما تبررش، انت شايفني كده اوكي، خد الصوره اللي انت عايز تاخدها عني وعلقها عندك في الصاله وكبرها وعامل لها فريم عشان انا بحب الحاجات السيمبل وبس كده. يعني باختصار دافع عن نفسك بس بصمت وبذكاء وبهدوء، مش بالكلام والهلفطه. تالت حاجة وأخيرة، حاول تتكلم معاه في أوقات أنت عارف إن هو بيكون هادي فيها، تمام؟ شخص زي ده أنت هتعامله كأنه طفل، كأنه نظرته للحياة ونظرته للواقع مختلفة عن نظرتك أنت، فبالتالي لازم أنت تنزل شوية المستوى. تعالى يا حبيبي فهمك أنا كذا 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 وأنت كذا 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 وأنت ليه بتشوفني كذا وحصل كذا. اتفاهم معاه خير وبركة، ما تفهمش سيبه، ما تتعبش نفسك. أنا بقول الكلام ده مسؤول منه، سيبه، لأن مجهودك عشان تصلح حد استخدمه صلح أنت نفسك الأول، تمام؟ إذا استجاب معاك من الأول والموضوع بقى حلو، واحدة واحدة بدأ يفهمك وبدأ يتقبل، بدأت حلو، ما حصلش ده